طنجة نيوز، أول موقع إخباري بشمال المغرب. السلام عليكم، كنشكركم على هذه الزيارة هذه. الان كنتواجدوا في الروه ديال الجباري في قنبوريه قدام بومبا، بحال هو من الجهة العوامه فيها طلع marché ديال الحوت قدام ديك ال rond-point مع بومبا. عندنا 800 ديال اللانتات بالنسبة للناس الدراوش، عندنا اثمنه مناسبة، عندنا من 800 درهم حتى 1300. صور لهم مرضي، عندنا 1000 عندنا 800 ديال اللانتات، وعندنا الجديان اثمنه راه مناسبة. وبالنسبة اللي ما عندوش فين يعملهم كيرشموهم، كينعملوا الحلقة ديالها وكنخليوها له هنايا حتى نهار العيد. الجديان عندنا من 1300 1500 1700، المهم اثمنه جد مناسبة. هذا الشيء اللي كاين اخي مرضي. وبالنسبة لحاجة حاجة نقية، الرمل ديال الاطلس هذه العشوب، واثمنه راه جد مناسبة. بالنسبة للدراوش هذه كنقولوا فيها 150 اخي الغزال، ها هي وباقا صغيرة مرة، 1500 درهم، احسن من الحولي ب 4500 درهم. والله يكون في العون اخي الدراوش، انا عارف اخي كلشي غالي هذا العام هذا، الله يطيب علينا والله يدير لي فيها الخير اخي الغزال. وبالنسبة للحواله شحال الاثمنه من والحواله شحال نقول لك اخي الناس الدراوش الله يكون في العون اخي، الحواله كاين ثمن شويش، فهمتي؟ كاين ثمن، كاين 1500، كاين 2000 درهم، كاين 3000 3500، المهم الثمن الحولي راه معروف. حنا عندنا لانتات كنبيعو نشريو مع الدراوش اخي الغزال. واللانتات منين؟ اللانتات عندنا من 800 درهم، 900 درهم، 1200، 1300، 1500، شي حاجة راه السوق. ما كيفوتوش 1500. عندنا حتى 1700، شي حاجة اللي احسن من الحولي ب 5000 درهم اخي.